هات سماري، بسم الله. السلام عليكم. انت نتحي كاع جميع علينا، نتحي هذو كانوا في العرس حاضرين كاع. انا jamais بنت ولا هدرت كيما هكايا في صوالح كيما هذو. حنا عندنا 7 شهور انا مع ماريو ثمايا في الناس شاهده كاع. في المحل من اللي بدا من الساس. ما خليناش عليه نهائيا. جاو جماعة نهار يومين كان جاب له، مانيش عارف جاب له شو مطرح ولا شتاوى ولا، و commença ينتقد في الشعب تاعنا هنايا. الاولى هذا الناني، دور شو من ناني، ناني هذا ناني، دور شو ليها، دور شو ليها. هذا ما يلحقوا لا اصحاب سطيف، ما يلحقوا حتى واحد. هذا هنا كان مشرفنا، هذا درناه ينظم. هذا الانسان كي جات لي 5000 واحد وخسروا له، خالد موش هنايا جنب يهدر، خسروا له الصاله. دير انت الصلاة. الصاله خسروها كاع، قردوها 50 كرسي وربع ستات وثلاث طوابل بلا ال faïence. إيه، واليوم اهم قال لك احنا ماناش بالك 30 متر تاع faïence راح. قال لك احنا ماناش رجال تاع اسبانيا مش تاع بلاد. إيه، قال لك احنا ماناش رجال، قال لك احنا ماناش رجال. استر ما تهدرش عليهم. والجوارين والمقايسه تاع التواقي وتاع البيبان وكاع. زيد قال لك هذيك ما تهدرش عليها. كي ولاو يقايسوا في خيامنا حنايا، ما عندنا سماتنا وما عندنا سماتنا، انا يجي مني يجري يقايس لي بابنا، لا لا ما يقايس. زاد هذو الناس ما فهموش الامر باه هضروا طيحوا كاع بينا. انا كي طيح لي بهذا الانسان، هو الرجل عندي، هذا هو راجل هنايا، راك فاهم ولا ماكش فاهم؟ ها اسمع مليح، اسمع مليح كاع. انا مبليداني شاهد. الله يبارك. انا مبليداني شاهد. هذو ما حضروش، هذو خسروا لما خسروا، هذو والله ما حضروا مساكين، داروا خير والله ما حضروا. زيد نقول لك كلمة واحدة، هذا الانسان كي خسروا معاه لا لا وما معارفين والو، واحد ما يتاقدش يعرف باه يهدر ويقول لك ما الجميع قال هذا موش راجل، هذا راجل عليكم كاع، كاين اللي هدر فيه هذا كاع راجل عليكم، ومول الصلاة راجل، واللي هدر فينا كلمة هو اللي موش راجل، راك فاهم؟ وحنا كاينه حاجة، انا jamais بنت وهدرت فيديو كيما هاك، بصح كي لحقوا بني عمي والله غير هدرت. عين دفله اللي هنا في العباديه رجال عليكم، اللي قال كلمة رجال، هذو ساكتين هذو. وسليم سليم سليم قال كلمة، سليم تفكر مليح يا انا سليم. اللي جا من العباديه راك من سوريا، راه أنا شو سليم؟ ناكلوا بهم ونشربوا الطايفيه ورا. بهم ولاد. وين تبانوا؟ اسمح لي. لا لا، وين تبانوا؟ اسمح لي. وين تشاف؟ هذو 7 شهور وين كانوا؟ هذو 7 انا شهور. كي تولي بالقبحه، القبحه هي السهلة، انا نهضروا في الصح. بالواحد بالواحد. اسمع، انا نقول لهم كلمه، انا ذا شي كره الطريق الاولى انت ما لحقتكش. انا عندي مع شكيب المغني الصغير هذا. انا ما طيحت لك انت شي كره الطريق ما والو، طيحت لي ما ضمه ولا ما ميته بصح بصحتك ونتلاقاو صاحبي يا ربي على التطيح، نتلاقاو عليه، ما كانش يكون الطريق في التطيح من والو. الا طيحت لهذا بمو والله ما راجل، والله ما راجل، والله انا ما ما راجل. طيحتلكش انت، وهذاك دمرك، هذاك رخيص، هذا المغني هذا كيقولوا شاكيب الصغير. انا البارح هدرت معاه هذاك، انا درت فيديو ذا شاكيب، ما درتش فيديو هذا. انا ما عنديش معاك انت.